هيدي الفيديو سافرتنا من لبنان على أرمينيا. الشنط. سافرتنا كانت الساعة 9 الصبح، وصلنا على المطار الساعة 6. مشينا شوي بال duty free، أكيد الصلاة وين ما كان. هون اجى الأكل والحمد لله وصلنا. وهيدي يريفان. هون عم صور لكم من طابق 11. وهيدا ساحة يريفان بيقولوها هربرا. هون جينا بيريبوني مول، كان يوم البطيخ كانوا حاطينه بالمي. وهيدي كاسكاد، كان في مهرجان رقص. ال downtown بيقولوها هيوسيساين بوغودا، بتلاقوا كتير ناس موهوبين يلي بيرسم بيعزف. وهيدي الأوبرا. وأهم شي بالطرقات بتلاقوا كتير كلاب كتير مهضومين. وهيدي بسموها Jingle of بتلاقوا فيها 7 أنواع خضار. وهون جينا ب Saint Gregory Illuminator Church، أكبر كنيسة بأرمينيا تقريبا. وهي الأكلة اسمها خاتشابوري، بيكون فيها بيض، سجق وجبنة. قولولي إذا حبيتوا هيك نوع فيديو تصور لكم أكتر.